السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هنشرح فيه مع بعض او هنشغل فيه مع بعض مفرش الاجداد الجميل اللي جالي عليه طلبات كتيرة جدا. وزي ما قلت لكم قبل كده ان المفرش ده كان موجود في كل بيت وكل جدة كانت بتعمل المفرش ده، وبيفكرنا بايام جميلة جدا وناسها الاجمل منها. تعالوا مع بعض بقى نشوف هنعمل المفرش بتاعنا ازاي. هو مفرش سهل جدا وبسيط، هنشتغل فيه بغرزة العمود بلفة، وهنشتغل فيه بغرزة الحشو وبغرزة السلاسل زي ما احنا شايفين بطريقة سهلة جدا وبسيطة. الالوان اللي هنستخدمها وطبعا تدريج الالوان يرجع لكم على حسب اذواقكم. هنستخدم الاوف وايت، وهنستخدم اللون التركواز، وهنستخدم الفوشيا والاصفر والاورنج والاحمر. ونرجع تاني بنكون نفس الالوان بردك بتكون على حافة المفرش او على حرف المفرش زي ما احنا شايفين بالشكل ده بيكون مفرشنا. وطبعا احنا بعد ما بنخلص المفرش بتاعنا بيكون ده شكله، بنتنيه بالمنظر دوت، بيدينا الكورنيش الحلو دوت بجماله بالوانه الرائعه المبهجه. يلا بينا نشوف هنشغل مع بعض مفرشنا النهارده ازاي. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك، هنستخدم الوان واللي هو اللون الاوف وايت، وهنستخدم لون التركواز والفوشيا والاصفر والاورنج والاحمر. طبعا الالوان ده ترجع لكم على حسب اذواقكم، تقدري تجمعي مجموعه الوان متداخله ببعضها، يعني حتى ممكن تشتغلي بلون واحد بس بدرجات اللون. يعني تاخدي مثلا لو موف تاخدي الفاتح مع الافتح مع الاغمق وهكذا، يعني انت بتدرجي اللون بتاعك وبتشتغلي المفرش بتاعنا النهارده. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، وهنبتدي باللون الاوف وايت اول لون معانا. المفرش بتاعنا سهل جدا وبسيط وخطواته ما فيهاش اي تعقيد خالص، يعني سهل جدا للمبتدئات. هنعمل دائرة سحرية، هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط على صباعين بالشكل دوت. بعمل حرف الاكس، ما بلفش الخيط جنب بعضه، لا باجي عكس بعضه بشكل حرف الاكس والفه حوالين ايديا والف ايدي الناحية التانية. هدخل من تحت الحلقة الأولى، أنا عندي هنا حلقتين، هدخل من تحت الأولى وهاجي فوق التانية أسحبها من تحت الأولى تاني. هلف إيدي الناحية التانية وأخرج الخيط من على الأصابع، وأتأكد إن طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية بتاعتي. طرف الخيط القصير بحافظ عليه كويس جدا عشان هو اللي هيقفل لي مركز الدائرة أو سنتر الدائرة. هرفع الخيط المتصل بالبكرة ومعايا حلقة، هلف الخيط واخرج منها، وبكده بكون عملت سلسلة قفلت لي الدائرة السحرية، وفي نفس الوقت هعتبرها من ارتفاع الغرزة بتاعتي. قلب المفرش بتاعي كله هنعمله بغرزة العمود بلفة، واعتقد ان غرزة العمود من اسهل وابسط الغرز اللي احنا طبعا نعرفها في الكروشيه. طيب غرزة العمود بيكون ارتفاعها 3 سلاسل، ارتفعت سلسلة قفلت بيها الدائرة السحرية وهعتبرها من ضمن الارتفاع، يعني بقيلي عليها كمان سلسلتين، 1 2 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب الثلاث سلاسل انا هعتبرهم من الارتفاع بتاعي، اذا هدخل واشتغل جانب الثلاث سلاسل دول 11 عمود بلف. انا عايزه ادخل الدائره السحريه بتاعتي يكون عندي 12 عمود بلف، ولو مش هتحسبي الثلاث سلاسل من ارتفاع يبقى هتشتغل 12 كاملين. طيب بنشتغل غرزه العمود ازاي؟ بيكون عندي حلقه على الابره وبلف الخيط مره واحده، لانه عمود بلفه واحده بيبقوا حلقتين. بدخل من تحت الدائره السحريه بيكون عندي الاثنين الفتلتين دول اهم، هلف الخيط وهخرج. عندي على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقى لي 2 بلف الخيط وبخرج منهم. بكرر دوت لغايه طبعا ما بخلص ال 12 عمود بلفه، واحنا كده اشتغلنا منهم 2، الثلاث سلاسل اعتبرتهم 1 وكده عمود، كده 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقتين معايا على الابره. طرف الخيط طبعا الصغير بشده، بقفل عقدة البداية بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب اذا هتغيروا اللون هنغير في اخر حلقتين موجودين عندي على الابرة. اذا هتكملي بنفس اللون وتعملي الدايرة الداخلية كلها بلون واحد هتكملي بنفس اللون اللي انتي يعني مستخدماه زي ما احنا شايفين بالشكل ده. احنا نغير اللون بتاعنا
هناخد التريكواز، بسيب مسافة من الخيط، بلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده، هدخل واقفلها عقدة بداية، هسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. هاخد بقى الخيوط كلها اللي هي خيط البداية والخيط اللي احنا طبعا ايه كنا سايبينه اللي مش هنشتغل بيه، والخيط بردك بتاع البداية بتاع اللون التركواز بخليهم معايا في ظهر حرف الفي. شايفين تالت سلسلة احنا ارتفعنا بيها 1 2 3، هدخل فيها وهو عشان ما تتلخبطوش، وهخلي معايا كل الخيوط الزيادة معايا في المفرش واقفل بغرزة منزلقة، اخرج من الالف الخيط واخرج من تحت الحلقات دي واخرج كمان الحلقة اللي على الابرة. بالشكل ده بكون قفلت طبعا السطر بتاعي، خلصت اخر غرزة، وفي نفس الوقت ايه وصلت للمكان اللي هرتفع منه الغرزة الجديدة بتاعتي زي ما احنا شايفين، وهبتدي اشتغل باللون الجديد. والخيوط كلها معايا زي ما احنا شايفين هتكون في ظهر حرف الفي نخفيها معايا. طيب انا السطر اللي جاي كله انا كده بشتغل كأني بتزايد في الدائرة. طريقة التزايد في الدائرة ان السطر الاول بكون مجموعة من الغرز، عدد الغرز اللي بتبتدي بيها المفرش بتاعك او الدائرة بتاعتك هي نفس عدد الغرز اللي بيزيد معانا في كل سطر. يعني انا ابتديت ب 12، اذا السطر اللي جاي لما اعمل تزايد على كل الغرز اللي هيزيد كام؟ ما انا هشتغل كده على كل غرزة مرتين، يبقى هيزيد معايا كمان 12. طب السطر اللي بعده بعمل تزايد في الغرزة رقم 2، يعني هيزيد بردك 12. اذا العدد اللي بتبتدي بيه هو نفس العدد اللي بيزيد معاكي في كل سطر، عشان تاخدوها قاعدة معاكم ودايما تحفظوها. هرتفع بسم الله كده 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم عمود بلفة، وفي نفس الفراغ هدخل تاني واشتغل عمود بلفة تاني 2، وفي كل غرزة من الغرز هشتغل مرتين. الغرزة اللي بعدها رقم 2 هدخل في حرف الفي بقى المرة دي، شايفين انا عندي حرف الفي كامل، بدخل تحته وبخلي معايا الخيوط طبعا اللي بخفيها، هلف الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين تاني، بكرر معايا حلقة بلف الخيط بيبقوا حلقتين، بدخل في نفس الغرزة هي مرة تانية، اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين، وفوق كل غرزة بشتغل غرزتين. رقم 3 اهي حرف الفي الخاص بيها، بدخل وبشتغل 2 عمود بلفة فوق كل غرزة لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند، بيتبقى معايا 24 غرزة عمود بلفة. وطبعا في اخر غرزة عندي احنا بنغير اللون زي ما عملنا بالظبط ايه في السطر دوت، وزي ما احنا شايفين بصوا من ورا بيكون نضيف زي قدام بالظبط. ولما بوصل لمسافة امنة من طبعا من اخفاء الخيط انا بقص الخيط الزيادة معايا. هكمل بقى الراوند معايا وبعد كده ارجع لكم. بكده بكون وصلت لنهاية الراوند بتاعي. في اخر غرزة بس زي ما احنا شايفين كده وانا خلاص خلصت الخيوط بتاعتي الزيادة كلها اخفتها، وجيت في المكان ده خلاص قصيت. يعني احنا لو نلاحظ بصوا انا نهاية الخيط بتاعي اهي خلاص قصيت في المكان ده بعد طبعا ما اشتغلت عليهم الراوند بتاعي كله. انا كده اتأكدت ان طبعا الخيط بتاعي مش هيفك ومش هيجراله اي حاجة مع الغسيل والاستخدام. الغرزة الأخيرة بلف الخيط معايا حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، هدخل في نفس الفراغ أسحب الخيط وأخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج من حلقتين. آخر حلقتين بغير فيهم اللون الجديد بتاعي، بنجيب اللون الفوشيا أو لو عندك بطيخي أو لو عندك طبعا أي لون من ألوان البينكي هتكون حلوة جدا. هلف الخيط وأقفل عقدة بداية، هسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين اللي عندي على الإبرة، وبسحب طبعا طرفين الخيط بردك هم في ظهر حرف الفي، وبروح لتالت سلسلة ارتفاع بدخل فيها وبخلي طرفين الخيط معايا وبسحب الخيط واخرج تاني من تحتهم، واخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. وممكن اعمل كده وبعد كده هاجي من الخلف هنا واسحب الحلقة بتاعتي من الداخل بالشكل ده اهو، وابتدي بقى اشتغل الشغل بتاعي. من المكان اللي انا فيه ارتفع 1 2 3 بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. كمان الدائرة بتاعتي بداية الدائرة مش هيبان معايا. هاخد طرفين الخيط كالمعتاد، طبعا هنسيب مسافة من الخيط ونقص. كل لون بنعمل معاه كده
طريقة سهلة وبسيطة في تداخل الالوان. المكان اللي انا اشتغلت فيه انا مش هشتغل فيه تزايد، انا التزايد عندي في السطر دوت هيكون في الغرزة رقم 2. اذا المكان الاول انا كده كده اشتغلت فوقيه دي، يعني غرزة الاولى هتكون بدون تزايد، رقم 2 هي اللي بشتغل فوقيها مرتين يعني بعمل فيها تزايد. يبقى هروح للغرزة رقم 2، انا معايا كده حلقة الف الخيط بقى 2، هروح لرقم 2 تحت حرف الفي، هلف الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين تاني، بكرر في نفس الفراغ، بدخل في نفس الفراغ رقم 2 بشتغل كمان غرزة. طيب الفراغ اللي بعده بدون تزايد يعني سوري عمود 2 عمود، عمود 2 عمود، عمود 2 عمود. انا بعتذر طبعا لاني دايما بشتغل بغرزة الحشو، فدايما بعد ايه بغرزة الحشو، ايه بقولها دايما باستمرار. الغرزة اللي جاية غرزة عمود واحد، الغرزة اللي بعدها هتكون 2 عمود، انا كده خلاص دي هروح اللي بعدها 2 عمود كده، واحد تاني في نفس الفراغ 2، والغرزة اللي بعدها عمود واحد، يبقى واحد اتنين واحد اتنين واحد اتنين لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي. اخر غرزة عندي في السطر لازم تكون غرزة مزدوجة، يعني فيها 2 من الغرز مش غرزة واحدة. دي تاني هدخل واشتغل في نفس الفراغ مرة كمان لان هي رقم 2، وهكذا بقى بشتغل عندي السطر بتاعي واحدة اتنين واحدة اتنين واحدة اتنين، وهكذا طبعا لغاية ما بوصل ايه لنهاية الراوند بتاعي. طيب السطر اللي جاي هيكون التزايد بتاعي فين؟ لغاية ما بخلص كل التدريج بتاع الالوان بتاعتي. السطر اللي جاي ببعد غرزة عن الغرزة اللي فيها التزايد، يعني انا السطر اللي جاي هشتغل عمود عمود 2 عمود، التزايد بتاعي هيكون في الغرزة الاخيرة من التزايد يعني في الغرزة رقم 3، والسطر اللي بعده التزايد هيكون في الغرزة رقم 4، واللي بعده هيكون في 5، واللي بعده هيكون في 6، وهكذا. طبعا انت بتفضلي تضيفي مجموعة الالوان او بترتفعي السطور اللي انت محتاجاها لغاية ما توصلي لحجم قرص الدائرة اللي انت طبعا حابة تشغلي. يعني احنا هنفضل نشتغل، احنا عندنا كده اللون اللي جاي الاصفر هيكون التزايد في الغرزة رقم 3، الاورنج هيكون في رقم 4، الاحمر هيكون في رقم 5، وارجع تاني بقى اكرر الالوان بتاعتي. انا هرجع لكم طبعا بعد ما اخلص اللون الاحمر ونشوف هنكمل مفرشنا مع بعض ازاي، لكن انتي تقدري تكبري المفرش ده وتعمليه اكبر بعدد سطور اكبر، ان طبعا التزايد بعد كده هيكون في رقم 6 واللي بعده 7 و8 وهكذا. هكمل بقى الالوان بتاعتي كلها والارتفاعات بتاعتي كلها لغايه ما اخلص اخر لون، وبعد كده هرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلص معايا اخر راوند، كان التزايد عندي فيه في الغرزة رقم 5، وبقى عندي 72 غرزة عمود بلفة. طيب يا رندا لو انا محتاجة اكبر الدائرة عن كده السطر اللي جاي هتزايد فين؟ هقول لكم على حاجة يا جماعة، احنا طبعا بنشوف السطر الاخير التزايد بتاعي فين. انا عندي السطر الاخير هنا التزايد في رقم 5 صح، ادي 1 2 3 4، وفي رقم 5 تحت اشتغلت 2. طيب انا لما اجي اعد بقى من فوق، بصوا السبعة دي اللي هو طبعا الغرزتين اللي مع بعض شايفينهم، انا لما اجي اعد واوصل لهم كده 1 2 3 4 5، ورقم 6 هو طبعا الغرزة الاخيرة عندي من الحرف الفي او رقم السبعة دوت، يبقى التزايد بتاعي هيكون في الغرزة دي، في الغرزة رقم 6. السطر اللي جاي هيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 6، يعني ببعد غرزة عن الغرزة اللي انا تزايدت فيها في السطر اللي قبله، يعني اللي قبل اللي احنا خلصناه ده كان التزايد عندي في الغرزة رقم 5، يبقى لما ابعد رقم عن رقم 5 او ازود عليه رقم هيبقى عندي التزايد في الغرزة رقم 6، والسطر اللي بعده هيكون التزايد في الغرزة رقم 7. بعرف طبعا العدد عندي منين؟ ان المكان اللي فيه تزايد بشتغل في اخر غرزة انا طبعا ايه عملتها تزايد. بالشكل ده بيزيد معايا بقى ايه حجم الدائرة، يعني السطر اللي جاي هيكون التزايد في الغرزة رقم 6، اللي بعده رقم 7، اللي بعده رقم 8، اللي بعده رقم 9، وهكذا بقى بتفضلي تستمري لغاية ما تخلصي الكورس طبعا او القرص اللي انت ايه محتاجة الحجم بتاعه تعملي المفرش بيه. طيب عايزين نأسس مع بعض بقى الجزئية اللي جاية، وهي طبعا اللي بتكون عبارة عن فراغات وفيها سلاسل. طيب على اي اساس بردك بحدد الفراغات دي او بشتغل ما بين كام كل غرزة الحشو بتاعتي عشان اسس مكان السلاسل؟ من البداية انا اخترت الرقم 12 ان احنا نبتدي ب 12 عمود بلفة لسببين. اولا ان عشان اختار رقم 12 ان ال 12 دوت هو فعلا اللي كفى علشان الدائرة بتاعتي تتقفل. خلاص ادي سبب ان لازم تختاري رقم او عدد يكون يقفلك الدائرة بتاعتك، يعني ما ينفعش تختاري مثلا
تقولي 8 وتيجي الدائرة بتاعتك ما تقفلش على 8 أعمدة، تبقي محتاجة تاني. تقولي مثلا 9 وتكون محتاجة تاني. لا، طب ما احنا من البداية نحدد الأعداد بتاعتنا بطريقة تخلينا نعمل الحاجة صح. طيب اخترنا رقم 12، قفل لنا الدائرة بشكل خلاص مظبوط ومفيش فراغات ومفيش ولا مقوس ولا حاجة. تاني حاجة انه من مضاعفات رقم 6 او يقبل الاسم على 6. ليه اخترت رقم 6؟ لاني محتاجة اعمل الفراغ بتاعي من فوق، يعني اعمل السلاسل دي بتقفل ما بين كل ايه، يعني عند كل سادس غرزة. لو انت حابة تزودي عدد الوردات او عدد الكرانيش اللي بتعمليها، اعملي عدد يقبل الاسم على 3. هو برضك نفس العدد اللي معانا يقبل الاسم على 3، بس بدل ما هاخد مثلا، انا هشتغل دلوقتي معاكم غرزة الحشو بتاعتي ما بين كل، يعني بصوا من اول لسادس غرزة هيكون عندي في البداية طبعا عندي ايه، غرزة الحشو دايما هتكون في سادس غرزة. كل 6 غرز بنعمل غرزة حشو وفوقيها السلاسل طبعا بتاعتها. انت لو هتعملي عدد الكرانيش اكتر هتعملي كل 3، يعني 1 2 وفي 3 هتقفلي، 1 2 وفي 3 هتقفلي. بس انا شايفة كده ان العدد هيكون ضخم جدا ومش هيديكي شكل حلو ومميز للمفرش بتاعك. فاحنا هنعمل العدد بتاعنا على اساس مضاعفات رقم 6 و72 على 6 ادتنا 12، يعني هيكون عندي 12 ورقة في المفرش. واعتقد ان الرقم ده بالنسبة لحجم القرص اللي احنا عاملينه مناسب جدا. طب يا رندا انا محتاجة ان انا اكبر اكتر. بعد ما تكبري اشتغلي على الاساس اللي احنا اشتغلنا عليه برضك، اللي هي مضاعفات رقم 6. في نهاية السطر الاخير شوفي معاكي كام غرزة واقسميه على رقم 6، شوفي هيطلع لك كام الرقم. احنا طلع لنا 12، يعني هيطلع معايا 12 ورقة. انتي بالنسبة لك هتشوفي بقى، يعني على اساس الستة هتشوفي برضك هتقفلي ما بين كل 6 غرز وهيطلع لك العدد اكبر. يعني احنا بالنسبة لنا عشان العدد 72 غرزة، فعلى ال 12 طلع لنا 2، يعني طلع سوري 12 وردة او 12 كورنيش من الكرانيش اللي احنا هنعملها. لكن لو زودتي عدد السطور هيزيد معاكي عدد الورقات اللي بتكون ايه على طبعا حرف المفرش. احنا كده في النهاية هاجي في ثالث سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده، ارتفاع سلسلة وفي نفس المكان اللي انا فيه. ومفروض طبعا الحشو عندي تكون في الغرزة اللي قبلها خلاص، بس انا عشان كده كده ريدي شغالة في المكان ده فهشتغل فوقيه غرزة الحشو بتاعتي. لكن طبيعي احنا بنشتغل ايه السلاسل بتاعتنا بنقفلها في سادس غرزة اللي هي مكان التزايد بتاعي، اخر التزايد بتاعي. لكن احنا عامة كل 6 غرز بتقفلي الكرانيش بتاعتك كل 6 غرز. كده هرتفع كام بقى؟ بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. شوفي بقى اذا كنتي محتاجاها صغنططة هتعملي مثلا 11، محتاجاها اكبر تعملي 13 11 12 13 او 15، المهم انه يكون رقم فردي. طيب احنا هنعتبر نفسنا طبعا ارتفعنا الحشو هنا، يعني المفروض بنقفل في الغرزة بنعد 5 بعديها. انا هعد طبعا ده 1 2 3 4 5، وفي رقم 6 هروح اشغل غرزة حشو. تاني برجع اكرر 13 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. بعد من تحت بعد اللي انا اشتغلت فيها 1 2 3 4 5، وفي رقم 6 هدخل وهشغل غرزة حشو. ونرجع تاني عشان نشوف غرزة الحشو ازاي. بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل الفراغ بتاعي تحت حرف الفي، اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم. تاني بكرر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. وهنعد بقى بعد الغرزة اللي اشتغلت فيها 1 2 3 4 رقم 5. احنا عندنا هنا ايه 1 2 3 4 5 رقم 6 سوري اهو صح كده. بنقفل غرزة الحشو بتاعتنا، يعني بسيب 5 ارقام وبشتغل في رقم 6، بسيب 5 وبشتغل في رقم 6، وهكذا بكمل بقى الراوند بتاعي كله 13 سلسلة. بعد بعديها 1 2 3 4 5، وفي رقم 6 بروح بقفل بغرزة حشو زي ما احنا شايفين لغاية طبعا ما اخلص الراوند بتاعي. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده اكون خلاص خلصت الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين. في النهاية احنا هنا طبعا علشان احنا اشتغلنا في الغرزة دي
فهنبص نلاقي العدد معانا هنا هيكون اكتر شوية، 1 2 3 4 5 6. المفروض ان احنا كنا طبعا بنقفل في رقم 6، بس عشان احنا ابتدينا هنا فانا هقفل في نفس الغرزة اللي انا ارتفعت في يعني منها غرزة الحشو دي، هدخل فيها واقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بكده نكون خلاص خلصنا الراوند ده. طيب الراوند اللي جاي المفروض ان انا ببتدي اشتغل من منتصف السلاسل دي، يعني هنا 6 و6، وفي رقم 7 بشتغل السلاسل الجديدة بتاعتي. طيب ايه رأيكم نمشي بقى بمنزلقة لغاية ما نوصل للنص بدل ما نقص الخيط ونرجع تاني ايه نوصل. همشي بغرزة منزلقة كده، 1 2 3 4 5 6. وفي رقم 7 بردك همشي لغاية ما اوصلها اهي. انا كده في رقم 7 هرتفع كام بقى؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 بردك. بس هروح فين بقى المرة دي؟ هروح شايفين السلاسل اللي بعدها، انا هنا جيت في النص مشيت بمنزلقة لغاية ما وصلت للنص. هاجي هنا بردك هعد 1 2 3 4 5 6، وفي رقم 7 هدخل. خلي معايا الضلع الخلفي والحلقة اللي هي طبعا المطب على الإبرة، وهقفل بغرزة حشو بالشكل ده. طبعا بيكون ده الشكل ايه معايا زي ما احنا شايفين، وده المكان اللي هنبتدي نشتغل عليه في السطر اللي جاي غرز الحشو بتاعتنا. طيب تاني بكرر 13 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. وهروح فين؟ هاجي هنا عند السلاسل اللي بعدهم ال13 هعد 1 2 3 4 5 6، وفي رقم 7 هدخل وهعمل غرزة حشو، او بدخل من تحت السلاسل. بس الافضل انك تدخلي في الغرزة نفسها عشان خاطر زي ما انت شايفة الغرزة بتاعتك بتشدلك ايه الشغل بتاعك بالطريقة دي. هكمل بقى الراوند بتاعي بنفس الطريقة، ان انا برتفع 13 غرزة سلسلة، وفي الغرزة رقم 7 في منتصف السلاسل اللي بعدها بقفل بغرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبكده خلاص الراوند التاني بتاعي من الشبكة بعد ما ارتفعت 13 غرزة سلسلة. هاجي هنا عند غرزة الحشو اللي احنا طبعا كنا عاملينها، هدخل وهقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. طيب قبل ما طبعا اقص الخيط الاحمر، مفروض ان انا ابتدي اوصل للون الجديد. ولو حابين تبتدوا اول 3 سطور باللون الاحمر بردك هتكملوا بنفس الطريقة، بس ايه احنا طبعا بنرجع نعمل تدريج الالوان تاني. بسيب مسافة من الخيط والف حلقة على الهوا، هدخل فيها والف الخيط واخرج منها واقفل عقدة بداية، واسحب الحلقة دي من الحلقة اللي عندي على الابرة. طرف الخيط دوت وطرف الخيط ده اللي هو باللون الاحمر طبعا خلاص انا مش محتاجاه، هسيب بس منه مسافة وهقص. هنبتدي بقى عندنا كام؟ عندنا 13 غرزة سلسلة اهو، بس نظبط خيوطنا. هجيب الفتلتين دول في ظهر حرف الفي للسلاسل زي ما احنا شايفين. طيب عندك 13 سلسلة، 6 منهم هنشتغل فيهم غرزة حشو واحدة، والستة اللي على اليسار بردك هنشتغل غرزة حشو واحدة، والغرزة رقم 7 اللي في المنتصف هشتغل فيها 3 غرزة حشو، يعني بعمل فيها تزايد بيكون 3 غرزة حشو. وفي طبعا السلاسل اللي هتقابلنا هنمشيها بالطريقة دي، ان انا طبعا انا في نفس المكان اهو اللي انا فيه هرتفع بقى سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو، وهاجي هشوف اول سلسلة عندي فين علشان اخد بالي من عدد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. دي اول سلسلة اهي بدخل فيها في الحلقة الخلفية، وهخلي كمان معايا طرفين الخيط اللي انا بخفيهم، وهلف الخيط وهخرج، وهلف الخيط وهعمل غرزة حشو. هبتدي بقى اشتغل على كل الغرز دي. كده اول غرزة حشو عندي، مش هحط ماركر في الراوند ده لان اللون مختلف، وانا كده كده واخده بالي من اللون، يعني عارفه فين البدايه. كده دي تاني غرزة حشو اهي، 2 3 4. وطبعا بتني اخفي الخيط خالص لغايه ما يختفي معايا.
ده 1 2 3 4 5 6. في كل واحدة فيهم اشتغلنا مرة واحدة بس، صح كده؟ في الستة اللي على اليمين اهم. طيب اللي هي جاية رقم 7 هشتغل فيها كام؟ هشتغل فيها 3 مرات، يعني 3 غرز حشو في نفس الفراغ كده. 1 تاني في نفس الفراغ، 2 تاني في نفس الفراغ، 3. طيب ليه اشتغلتي 3 يا رندا؟ عشان يبقى عندي غرزة كمان زيادة من الناحية دي، وغرزة زيادة من الناحية دي، وغرزة في المنتصف في السطر اللي جاي بقى اشتغل فيها. اعتقد الفكرة ممكن تكون وضحت بالنسبة لكم، بس طبعا هي مش هتبان غير لما نروح السطر اللي جاي وتشوفوه. هرجع تاني، هيقابلني 6 غرز حشو، هشتغل 6 غرزة سلسلة عفوا، هشتغل فيهم 6 غرزة حشو كده. 1 2 3. وبكده نكون خفينا خلاص الخيط خالص زي ما احنا شايفين اهو، مش باين اي بقايا خيط، وفي نفس الوقت المفرش بتاعنا متين وحلو ونضيف. كده احنا اشتغلنا كام يا بنات؟ 1 2 3 4 5 6. هتقابلني غرزة الحشو اللي في المنتصف دي، ما بشتغلش فيها، بتجاهلها تماما في كل السطر اللي احنا بنشتغله. هرجع الاقي بقى ايه؟ السلاسل ال13 بشتغل تاني على السلاسل الستة 6 غرزة حشو كده. 1 تاني برجع اكرر اللي في النص دي، ما بشتغلش فيها، بروح اللي بعدها على طول بداية السلاسل وابتدي اشتغل. 1 2 3 4 5 6. طيب كده 6. هاجي بقى في رقم 7 بشتغل 3 غرزة حشو كده. 1 تاني في نفس الفراغ، 2 تاني في نفس الفراغ، 3. هرجع بقى هلاقي هنا 6. 1 2 3 4 5 6، فوقيهم 6 غرزة حشو زيهم بالظبط. يبقى كده 1 2 3 4 5 6. كده خلصنا الستة. هتقابلني غرزة الحشو ما بشتغلش فوقيها، هروح بقى للسلسلة اللي بعدها وبرجع اكرر بقى نفس اللي احنا قلناه، اني بشتغل 6 غرزة حشو زي ما احنا شايفين كده 6، وفي المنتصف الغرزة رقم 7 بشتغل فيها 3 مرات وارجع تاني 6 غرزة حشو زي ما احنا شايفين، وبتجاهل تماما في كل السطر بتاعي الغرز اللي هي طبعا الحشو اللي تحت دي اللي في المنتصف. وبنفس الطريقة بقى بلف الراوند بتاعي كله لغاية ما بوصل لأول غرزة احنا اشتغلناها. هكمل الراوند بتاعي وهرجع لكم، وعلى فكرة نفس الطريقة دي هي اللي هنتبعها لغاية ما هنخلص المفرش بتاعنا كله. بس انا محتاجة برضك ان انا اوريكم السطر الجاي بنشتغله ازاي، علشان تكون كل المعلومات ايه وافية معانا، والمفرش الاجداد بتاعنا يكون بطريقة سهلة جدا وبسيطة للكل ما فيهوش اي تعقيد. هكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة. وعلى فكرة السطور اللي جاية من كل لون بشتغل 3 سطور، يعني اللون الاوف وايت انا اشتغلت كده سطر معاكم، والسطر اللي جاي كمان هنشتغله مع بعض، هشتغل كمان سطر منه تالت، وارجع اللون التركواز هشتغل منه 3، اللون الفوشي هشتغل 3، الاصفر 3، الاورنج 3، الاحمر كمان 3. بنفس الطريقة بنشتغل لكل لون 3 سطور، او زي ما انت حابة، لو حابة بقى تزودي الطول بتاع المفرش او الوربات بتاعتك اكتر من كده هتبتدي تزودي بدل 3 4 او اكتر يعني، بس انا شايفة ان 3 هيكون في المعقول والتمام بتاعه. هكمل الراوند بتاعي وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلص الراوند بتاعي زي ما احنا اشتغلناه مع بعض. في نهاية الراوند هروح لاول غرزة اشتغلتها وهقفل بغرزة منزلقة. احنا اتفقنا هنشتغل بكل لون 3 سطور، اذا انا بكمل بنفس اللون. احنا طبعا عايزه اقول لكم على حاجه في البدايه، عشان تشغلي اول غرزة حشو ممكن ترتفعي سلسلتين وتعتبري السلسلة التانية هي غرزة الحشو بتاعتك، وممكن ترتفعي سلسلة، يعني مش هتشتغلي بقى يعني لو ارتفعت سلسلتين مش هتدخلي في الفراغ تشتغلي غرزة الحشو، تروحي للفراغ اللي بعده وتشتغلي غرزتك التانية. لكن لو ارتفعت سلسلة واحدة بس، يعني بصوا عشان تبقى عملي بردك، برتفع سلسلتين
وبعتبر كده ان انا اشتغلت غرزة الحشو بتاعتي فوق الفراغ الاول، بروح للفراغ التاني واشتغل ايه غرزة الحشو بتاعتي بشكل طبيعي. هتبصوا تلاقوا شايفين انا طبعا عندي هي هيكون غرزة الحشو الاولى كأني اشتغلتها. والطريقة التانية اللي احنا دايما بنشتغل بيها اني بعد ما قفلت بمنزلقة برتفع سلسلة ارتفاع الحشو وبدخل تاني في نفس الفراغ وبشغل بقى غرزة حشو. ايا كانت الطريقة اللي بتفضلوها اشتغلوا بيها. في البداية طبعا بحط ماركر عند اول غرزة عندي طالما نفس اللون عشان ما تتلخبطوش. انا ريدي بعرف المكان اللي انا واقفة فيه لما بوصل لنهاية الراوند، لكن انتوا لو هتتلخبطوا في مكان البداية بتاعكم حطوا ايه الماركر بردك هيكون افضل. طيب احنا كده اشتغلنا اول غرزة. هشتغل بقى لغاية ما اوصل للغرزة رقم 2 في التلاتة اللي في النص. شايفين التلاتة اللي في النص دول؟ هشتغل لغاية ما اوصل للغرزة رقم 2. يعني اشتغلت كده، احنا تحت كنا بنشتغل 6 وفي رقم 7 بنشتغل 3. هنا هيزيد عندي واحدة على اليمين وواحدة على اليسار، يبقى 7 وفي رقم 3 هنشتغل. احنا عندنا هنا واحد سوري في رقم 2 اللي هي اللي في المنتصف في التلاتة دول هنشتغل. يبقى هنا واحد بدخل طبعا تحت حرف الفي زي ما احنا شايفين اهي الفراغ اللي تحت حرف الفي للغرزة. هلف الخيط وهخرج كده 2 3 4 5 6. هنبص نلاقي بدأنا نوصل للتلاتة. هشغل منهم اول واحدة معايا من العدد، يبقى كده اشتغلت كده 7. واللي في المنتصف دي هنلاقيها ايه رقم 2 هشغل فيها 3 مرات كده. 1 تاني في نفس الفراغ، 2 تاني في نفس الفراغ، 3. هيقابلني طبعا اللي هي رقم 3 هنا هتكون من ضمن العدد ده 1 2 3 4 5 6 7. يبقى برجع اشتغل على جهة اليسار 7 غرزة حشو كده. 1 2 3 4 5 6 7. هيقابلني بردك الستة اللي احنا كنا بنشتغلهم هنا زي ما احنا شايفين اهم. بداية الستة اهي. احنا طبعا اشتغلنا لغاية دي، هنشتغل تاني وكرر نفس المسألة كده. 1 2 3 4 5 6 7. ليه انا قلت 7؟ لان انا اخدت واحدة من التلاتة اللي احنا اشتغلناهم تحت مع بعض. اللي في المنتصف بقى اللي هي رقم 8 هنا هشغل فيها 3 مرات كده. 1 تاني في نفس الفراغ، 2 تاني في نفس الفراغ، 3. ارجع اشتغل على السبعة اللي على اليسار 7 زيهم. 1 2 3 4 5 6 7. وبكمل بنفس الطريقة طبعا، وهيبتدي يزيد معانا الحجم طبعا وتبتدي تبان الوربات معانا زي ما احنا شايفين اهي. بكرر بقى نفس الخطوة دي او الخطوات اللي احنا عملناها مع بعض دي على مسافة الراوند بتاعي كله، ولغاية ما بخلص كل الالوان اللي معايا. بشتغل من كل لون زي ما اتفقنا مع بعض 3 سطور بغرزة الحشو. بشتغل على كل غرز الحشو غرز زيها. لما باجي في الغرزة في الثلاثة اللي في المنتصف هنا بشتغل 3 مرات وارجع اكرر هنا عدد عادي، وبكمل بقى بنفس الطريقة. هخلص المفرش كله بكل ترتيب الالوان اللي احنا ابتديناه مع بعض، وبعد كده هرجع لكم نشوف مفرشنا شكله ايه مع بعض. رجعت لكم تاني وبكده يكون خلص خلاص مفرشنا بالشكل الجميل الرائع دوت. وبكده كمان نكون وصلنا لنهاية الفيديو او الحلقة بتاعتنا النهاردة. اتمنى يا رب الفكرة بتاعت الفيديو تنول اعجابكم، وكمان ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.